نتمنى انني جاوبت على الاسئله ديالكم ميم سي جيتي ان بو ترو ديسو منكم الوليدات. وي ديسو اي انني ما عجبنيش الحال في واحد القضيه، باسكو انا كنقول الوليدات كيلاحظوا كلشي ولكن ما كيلاحظوش كلشي. حتى شي واحد ما طرح سؤال ولا حتى شي واحد ما لاحظ هذه القضيه هذه. Here we go now. Batman scoop on the mic. Mix in the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Let's go. غاب تي ريدويت ماروك كيسون هاد السؤال. سلام طه، نتمنى تكون بخير. لا غاب ماروك ما خصوش نسولو بهاد الطريقه. سلام طه، نتمنى تكون بخير. شنو بالحاجه اللي خلاتك تغير النظره ديالك في الحياه؟ شنو احسن فيديو عملتي واثر فيك بزاف؟ الحاجه اللي خلاتني نغير النظره ديالي في الحياه كنظن بان هي الاكتشاف لا ديكوفيرت. الحمد لله انا بنادم يكون اوفير ديسبري، يديكوفري لي كولتور، يكون موتيفي في الحياه ديالو ويكون خدم على راسو كل نهار. كنظن بان هذا الشيء اللي خلاني انا نبدل النظره في الحياه. شنو هو احسن فيديو اللي عملته واثر فيك بزاف؟ كنظن هو مروكان فيديو اللي اثرت فيها بزاف، حيت خدات لي الوقت بزاف وخدمتها بزاف، والمونتاج بزاف، والترانزيسيون بزاف، والساوند افكت بزاف، وفي كل شيء بزاف. كنظن اني جاوبت على السؤال ديالك. راب ماروك صالوي، راب ماروك، بيس اند لوف. الناس ديال المغرب كاملين والناس كاملين اللي ما حملوناش الدراري، بيس ليكم. حيت حنايا بعاد، حنايا كنقول لك حنايا ليه، ولكن حنايا ليه، ولكن حنا ليه فوق منهم، حنا فوق من هنا. خويا طه، بغيت نسولك فين جاتك هاد الفكره ديال اليوتيوب وبالضبط الفلوغ افلام امازيغيه؟ علاش افلام امازيغيه ما طرحتيش سؤال بالامازيغيه؟ هذا سؤال كنطرحو ليك انا. الفكره ديال اليوتيوب جات سوبر سبونتانيمون. انا من شحال هادي وانا عندي اون باسيون بور لي مونتاج، ومن صغري وانا عزيز عليا نبقى نلعب في لي فيديو لي فوت. درت واحد الفواياج في الانجليز في لندن مع العائله ديالي، ودرت واحد لا فيديو صغيره فيها 6 ولا 7 دقائق، بارطاجيتها غير بيناتنا سوغ فيسبوك، ونالت الاعجاب بزاف ديال الناس، وبزاف ديال الناس هضروا معايا وقالوا لي راه كاين بوتونسيال، علاش ما ديرش الحمد لله جا الوقت انا فكرت في داكشي ولونسينا يوتيوب الحمد لله. سالو طه، تيلمون غير نادير ما شاء الله عليك، والله يرحم من رباك. فاطمه الرهازي، ميرسي بوكو، سان في بليزير، الله يرحم رباني. زوينه الدعوه. فلوغ اللي تدير واش تديرهم غير بوحدك ولا بيان كتكون معاك اون ايكيب تتعاونك؟ بارتي فيديو اكزيكوسيون مونتاج فيلمي المسائل كنديرهم بوحدي سور 99% دو طون. دي فوا ملي كيكون عندي صاحبي نقدر نمد ليه الكاميرا ونقدر نقول ليه غير فيلمي ليا شي حاجه ولا صورني، ولكن دان اوت كوتي دي فوا في لو كونساي في بعض الخدمات والمسائل معايا بيان سور صحابي اللي كيعاونوني بزاف. دونك فوالا اون جينيرال هادي هي ليكيب ديالي. كوكو طه، سافا؟ كيل سون لي ديبلوم كو طون؟ نعمان خادم il est 4 heures. Alors عندي هاد الدبلوم دي يو تي، دبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي، وعندي هاد الدبلوم اللي هو باتشلور ريسبونسابل ماركتينغ فينانس المسائل. دونك فوالا هادو هما لي ديبلوم اللي عندي. عثمان لاميري، لو voyage de l'Amérique latine ça a coûté combien? Qui l'a organisé et comment ça a été organisé? Ça ماشي اس ا سيدي، ça كتكتب سي ا. Les hôtels, les places, les billets d'avion, le train. Merci طه. وليدات منذ زمان. عثمان ميرسي خويا. كومبيان سا كوتي؟ خصك تسول على الايسو. بوغ اورغانيزاسيون خصك تسول تيجار، حيت هو اللي كيمكلف لورغانيزاسيون لي زوطيل اتونسيون لعيبات. دونك فوالا انا ما عنديش علم على هاد الاسئله اللي طرحتي ليا. بشرى يونس، شنو هي الحاجه اللي تعلمتي من هاد اشتاك 24 في كاع هاد لي ميتي اللي درتي؟ وشنو هي بالنسبه ليك جاتك صعيبه وحسيتي براسك درتي افور نيت باش ديرها؟ اون توكا تي الميغ فلوغور ان ذا وورلد، بون كونتينيوسيون. ميرسي بشرى يونس. ما عرفتش يونس بشرى ولا بشرى يونس، جو سي با سي تو ان غارسون او اون في، مي غنجاوبك نوتر، غنجاوبك يونيسكس، غنجاوبك الوسط. الوغ اول حاجه خصكم تعرفوا بان اشتاك 24 اي حاجه درتها الا وكانت عليها واحد الخدمه قبل اوتوريزاسيون تفيلمي اون ايدي اللي غنفيلميو بها، واخا لي شوز سو فون سبونتانيمون ان جينيرال في لو بلوغ،
مي كانت اون بريباراسيون اون جينيرال في وقت لا بريباراسيون ما كنكونش داير بالي فريمون مع داك الميتي حتى كنكون كنفيلمي في وسط منه عباش تو ترون كونت كيل بوين كاين دي ميتي صعاب وكيبانوا ساهلين من الخارج والحمد لله لي ميساج اللي كنت باغي ندوز اترافير هاد لو كونسيبت ميم سي كاينين بزاف لي ميساج انسان ما خصوش يزيتي انه يطونطي شي حوايج ما خصوش يزيتي انه يدير شي حوايج ان فيما جاتو لوكازيون اسيدي خصك تسافر باش تخدم في شي حاجه سير سافر ما خصكش تبقى جالس مخلوع دونك الحمد لله جي سيد كريي واحد لو كونسيبت اللي غيخرجني من هذيك لا زون دو كونفور ديالي انا نبقى جالس في الدار وندير لي فلوغ ونبقاو ضاحكين ونبقاو نسافروا دونك فوالا سيتي با فاسيل كان دي فوا خصني نفيق بكري ودي فوا يومين 3 ايام تاع الفيلمين والايديتينغ المهم تسخسيخه مي الحمد لله سي بور لا بون كوز الحمد لله سي بور لي بون ميساج اللي نتمنى انكم تستافدوا منهم وليدات why my sister loves you more than she loves me as long as your brother doesn't love me more than he loves you I am okay your sister no problem مرحبا she can love me as much as she wants no problem مرحبا حنا لامور ما كنعملوش لا كنعملوا له غير الوي لامور ملي تيجي عندنا تنعنقوه تنبوسوه تلمو كنعنقو نبوسو بوسه كبيره وتعنيقه كبيره كيبدا هو براسو لامور كيشك في راسو واش هو امور نيت كيبدا يقول وي هاد التعنيقه ديال شي امور كبر مني ما عرفتش فهمتوا ولا لا خويا طه بغيت نسولك انت مراكشي ميريكس ام اليا كانزون ام البيتش بغيت نسولك على السكوليوسيس اللي عندك انا في داري ما عنديش اون سكوليوز عندي اون اتيتود سكوليوتيك اللي قريبه بزاف لا سكوليوز سيتاجي كتكون لا كولون فيرتيبرال كما هضرنا عليها في مروكن شويه يا وجه الحمد لله قديت انني نتفادى بزاف الحوايج مي مازال كضرني ومازال كنسوفري معاها وسي با فاسيل انها تعالج دونك خصها بزاف الخدمه خصها بزاف تاع لي زيتيرمون خصها بزاف دونك كنظن بان الحل الوحيد هو انك تشوف طبيب اللي مزيان واللي انه ينصحك بيسكو انا تعذبت ومشيت عند اطباء بزاف وديكيني بزاف اللي سخوني صراحه وضيعت الوقت بزاف قبل ما نعرف فريمون الحل دونك فوالا بنا الانسان يدير الراديو ديالو ويمشي عند الناس اللي خاص دونك فوالا يس هلو You don't need to clean everything, just the bathroom and the bed. أبو القاسم. Yes. كم سي هاي. معكم أبو القاسم هو اللي مكلف هنايا بالكلينين رومز وداك الشيء. سي هاي. السلام عليكم. السلام عليكم. Where are you from, brother? Bangladesh. Bangladesh, very friendly people, Bangladesh. Nice to meet you, brother. If you need help, tell me. Okay. MLL, si tu étais une femme, serais-tu en couple avec ton meilleur ami? لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة. غيندموك المغاربه على هاد الكيوان لا خويا ما ندمونيش مسيو الياس حنفي اليا 14 ما ندمونيش تا ديجا بونسي باش تحبس يوتيوب صراحه جي ديجا بونسي باش نحبس يوتيوب بزاف المرات وماشي مره واحده مي الحمد لله لا موتيفاسيون ديالكم و لا فورس اللي كتعطيوني كل نهار هي خلاتني نكمل ما نكذبش عليك جي بونسي نحبس يوتيوب بور بزاف لي ريزون في الاول كان صعيب مع العائله كان صعيب مع باسكو فهمتي دو جور او لوندومان كتاكسبوزي حياتك كامله دونك سي با شي حاجه اللي سهله ويقدر الناس اكسبتيوها الحمد لله فوريا ميزور دو طون قديت نصبر على دوك لي كريتيك وحتى الناس بعض المرات كانوا دي كريتيك اللي هما صحابي اكسبتهم الانسان ومن بعد ما كانش ساهل بلوس بارابور لا فاتيك كنت كنعيا بزاف كنت كنخدم بزاف الصراحه وهادشي شي نهار ان شاء الله نهضروا عليه افيك لي ديتاي وليدات باسكو سي با ايفيدون توك فوتبول il y a 20 heures en tant que marocain je suis hashtag 24 for 24 après 25 هاشتاغ 24 ابخي 24 الحمد لله جينا درنا عمره كان خصني نرتاح كان خصني نتقرب من الله بوكو بلوس كو الحمد لله داكشي اللي كاين وداكشي الحمد لله اللي طاري دونك الحمد لله درنا عمره ولي فلوق ديالها غنبارطاجيهم قريب ان شاء الله في شهر رمضان ان شاء الله شنو سي كوا طون اوبجيكتيف من يوتيوب اوبجيكتيف دو يوتيوب كيسيون كبيره هادي بيسكو عندي بزاف لي اوبجيكتيف من يوتيوب مي لا برينسيبال هو لاحظت فريمون قبل ما نبدا اليوتيوب ومني بديت اليوتيوب ان بزاف ديال الناس موجودين باش يغابيسيو الناس الاخرين اي انهم ما يخليهمش يتيقوا في داكشي اللي كيبغيو وما يخليهمش يديروا داكشي اللي كيبغيو تري نيجاتيف دي كريتيك هذا الناس مخلوع يهضروا فيها الناس انا الحمد لله كان لوبجيكتيف ديالي وانا نعطي دي زوند بوزيتيف انني نخلي ان الناس يتيقوا في داكشي اللي باغيين يديروا انهم يتيقوا ميم في الاحلام ديالهم علاش لا الا كانوا مكتاب ليهم يديروهم المسائل دونك كنظن بان اليوم خصنا بلوس دو بيرسون صباح هنا عبد القاسم is my father Yeah. my father take care of his bed because he sleeps a lot he sleeps a lot and he snores No, he's my brother. he snores he's my brother or my father he's young right come my friend come I'm very young to be his father. السلام عليكم كيف الحال how's it going say hi to my friends where are you from Bangladesh. Bangladesh everyone from Bangladesh here
Yes, too much people. دونك لوبجيكتيف ديالي هو كان انني خصني نعطيهم الحمد لله لا بوزيتيفيتي سوفيزونت باش انهم يتيقوا ويعاودوا ينوضوا بيسكو مالوغوزمون في لونطوراج ديالنا ولا في العائلات ديالنا قليل ديال الناس اللي كيعاونوا الناس اللي باغيين يتبعوا لي زوبجيكتيف ديالهم. كلشي كيرابيسي، كلشي كيقول لك لا ما يمكنش، كلشي انا نقول لكم كلشي حتى انا وقعت ليا. الحمد لله الا جينا نشوفوا من جهه اخرى، من جهه بوزيتيف، راه كلشي يمكن ان شاء الله. والحمد لله كنعطي لي بون فالور اللي خاص، وكنجرب الماكسيموم انني نعطي لا بون انرجي اللي خاص باش ان الانسان يشوف بعيد ويتحلوا ليه العينين في حوايج اخرى، ومنهم لو فواياج باسكو لو فواياج كيخليك ديكوفري حوايج اخرين اللي ما عمرك غتشوفهم الا بقيتي غير جالس في الدار. ودوك الناس اللي الحمد لله خداو شويه من الانفلونس اللي بغيت انني ندوز، غادي انفلونسيو ناس اخرين وغادي انفلونسيو اخرين وغادي انفلونسيو اوليو بزاف الناس انفلونسيو كي انفلونسيو بوزيتيفمون ناس اخرين. وديك الساعه ان شاء الله غادي نزيدو قدام باسكو المغرب عنده اون كولتور زوينه، عنده بزاف د الحوايج زوينين اللي خصهم يتخدموا، خصهم غير يتخدموا وخصهم نعرفوا كيفاش نهضروا عليهم ونعرفوا كيفاش نزيدوهم قدام بوغ ان شاء الله البلاد كامل يزيد قدام. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالي من يوتيوب. مريم مجيد il y a un jour. Ma question c'est comment est ta vie derrière la caméra. الحياه ديالي مورا لا كاميرا سي اكزاكتومون لا ميم كو قدام لا كاميرا. ما عرفتش واش كتقصدي ان ديغيغ لا كاميرا زعما شنو كندير ملي ما كنكونش كنفلوغي. اون جينيرال كندير ليديتينغ لي مونتاج، مي سينو الا كنتي كتقصدي زعما شنو كيفاش كنكون انا كانسان زعما سي اكزاكتومون لا ميم شوز. راه حياتي هي حياتي، غير في لي فلوغ كتكون الكاميرا معايا وكتكون ناشط. مي حتى انا عندي لي بيريود ديالي فين ولا دي مومون فين خصني نبقى بوحدي ما يبرسني حتى شي واحد، فين خصني نبقى كالم جو بو تري تري كالم دون مون كوين كوم نكون سوبر اكسيتي بون انرجي والمسائل. دونك فوالا. My friend, I have a question. People ask me questions that I have to answer. I want to ask you one of these questions. Don't be shy, brother. Okay. Okay, I'll ask you this question. What is the key of success? I don't know. You don't know the key of success. There is no way you can explain the key of success. What is your purpose in life? To be a honest man. To be a honest man, right? Yeah. Do you think about getting married? Yes. Yes, it's a good thing. Yeah. How do you find this in my head? Different. Do you different? Yeah. Different head. I see first time. What? I see first time. First time you see this? Yeah. أول مرة كيديكوفري هذا الراس. Would you marry your best friend? Not really? not really. عبد القاسم, would you marry your best friend? ऐसे अपने best friend बिया करूँ नहीं. English, not Bangladeshi. I don't understand He Bangladeshi. can't understand in English. What did he say? He said he already married. You already married your best friend. سالينا الحمد لله Q&A ديالنا غادي نمشيو نفطروا ان شاء الله في بعض ساعات في هذيك لافي زوينه. ما عرفتش كتشوفوا الناس كيطوفوا تما، دونك غنمشيو ان شاء الله ندعيو مع الوليدات كاملين في هذيك البلاصه. فوالا نتمنى انني جاوبت على الاسئله ديالكم ميم سي جيتي ان بو ترو ديسو منكم الوليدات. وي ديسو اي انني ما عجبنيش الحال في واحد القضيه باسكو انا كنقول الوليدات كيلاحظوا كلشي ولكن ما كيلاحظوش كلشي. حتى شي واحد ما طرح سؤال ولا حتى شي واحد ما لاحظ هاد القضيه هادي في الهاشتاغ 24/24 في الفيديوهات. حتى شي واحد ما لاحظ هاد القضيه هادي. دونك فوالا شوي ان بو ديسو. من هنا لا بروشين فيديو الوقت باش نفسر لكم شنو هي هاد اللعيبه هادي اللي كنقول. نتمنى انكم او موان ديفينيتو ولا عندكم اون ايدي علاش كنهضر باسكو غادي تكون واحد المسابقه مبلبله الوليدات. هاشتاغ 24/24 يو بغيت نبكي. ما تبكيش عيسو، ما تبكيش. علاش عيسو؟ علاش ما تبكيش؟ عشان باقي ان شاء الله عشان 25 26 ما تبكيش عيسو. اوكي ما نبكيش. فوالا ديرنيير فيديو هاشتاغ 24/24. شكرا بزاف على التشجيعات ديالكم، شكرا بزاف على التفاعلات ديالكم الوليدات. خليكم على خير. فكروا في هاد القضيه اللي قلت لكم. تشو با تشوس. سالو.